السلام عليكم، كيف حالكم شباب؟ إن شاء الله تكونوا بخير. معكم زي مقطع جديد. اليوم يا جماعة راح نلعب Minecraft. حنسوي بيت صغير، بيت صغير ورائع جدا يا جماعة. راح أعمل كل شي هيك مشان يعني إذا اجت مثلا إشعارات ورسائل فما يطلع صوت، تقدروا تسمعوا صوت منيح. شوفوا هلا يا جماعة، بس راح يكون كتير كتير حلو كتير يا جماعة. إذا اللي ما شاف الغنية اللي سودة اللي سويناها عن فلسطين يروحوا يشوفوا يا جماعة. ماشي جماعة، وين صرنا؟ والله يا جماعة، يا جماعة هلا حظبط الأمور كل شي، هحفر وحرجع لكم. ورجعنا لكم يا شباب هلا بعد ما زبطنا كل شي. شوفوا يا جماعة، حفرنا هلا تحت هيك مشان نساوي، بنجيب هيك، بنفوت بنجيب ال glass، اسمه هو glass، بس بتعملوا مع الطرفين، بس بتعملوا هيك. ويعني ما حنبنيه كله بال glass، بس هدول الشغلتين هلا بتشوفون. هنا شغلتين بس هيك لديكور البيت يطلع حلو. شوفوا يا جماعة، يا جماعة اللي حبوا للبيت يحط like، يحط اشتراك. اللي ما حبوا للبيت يحط like. اللي حبوا للبيت يحط like. اللي حبوا للبيت يحط اشتراك. اللي ما حبوا للبيت يحط like. يا جماعة ادعوا لأهلنا في فلسطين. بسم الله يا جماعة. هلا هيك بتفوتوا بتجيبوا مي من هون، تحطوا مي عادي، مي. شوفوا هيك يا جماعة، بس ما قصدي انكسر. راح افوت هيك هون، راح اجيب هذا. يا جماعة ادعوا انه اقدر اخلص سورة الكهف يا جماعة، انا بحفظها يا جماعة. انا هلا بس هن هي 11 صفحة، انا هلا حافظ منها 8 صفحة. ادعوا انه اقدر اخلصها يا جماعة. بسم الله. من بوكة المي نفتح هون، بنجيب الأسماك اللي بدنا إياها. هون وينه؟ هون يا جماعة، يا جماعة من هون بتفوت هون. أنا بحب نوع سمك واحد، هذا هو. نكبس هيك، بنحط هيك، نعبي سمك. كان في منا نعرفوا فكرتي شو هي. ديكور فقط. طول مالك قاعد اسمعك. هيك هون ما حكتير. فبس هيك جماعة حموت كم وحدة هون. شو يا جماعة الآن بقتل خلاص، ما المهم هلا بس اعملوا هالشي اللي بدكم اياه. المهم هلا بننزل هيك لتحت ونحط أضواء، يعني أكيد ما بننسى الأضواء، نحط بالزوايا بينا بينا بضوء أكتر. وبنجيب هلا هدول، قصدي هدول. هلا بتشوفوا يا جماعة. نفوت هيك، نفوت هيك، نحطه. شوفوا يا جماعة، رجعناكم شباب، بس لا تواخذونا على الأصوات إذا طلع صوت. ليه بنحط هيك هيك، مو هيك هيك هيك، نعمل هيك هيك وهيك، بس عشان تطلع معكم حلوة، حلوة قصدي. تبعوا الخطوات اللي عملكم اياها، بتطلع معكم كتير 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 حلوة، خاصة انكم فنانين. طب بيطلع لفوق هيك، شوفوا، حطها من هدول. جماعة شوي زومبي نزل بالمي، لوث المي يا جماعة، لوثها. حط هيك عشان ما حدا يقرب. هلا بيمر الزومبي. إذا ما إذا عجبتكم حطوا اشتراك، ما عجبتكم حطوا like عادي يا جماعة. مو حلو، مو حلو، حلو حلو، بيهمني آرائكم يا جماعة. حكمنا وحرجع لكم. أنا كنت شباب هلا شوف شو ححط، ححط هيك، شوفوا عملوا هيك، هاي جاي اللي بالنص، بس يلا مو مشكلة، يلا عادي. بنجي هون هلا، نجي على الأغنية الورانية، نحط هيك، بنجيب خشب. ما عم حاول أسرع مشان ما يكون الفيديو كتير طويل نشره. بتجيب هيك، بتجيب هيك، يطلع بس عادي. لا بنحط هيك، وراح فوت لهنا يا جماعة. راح أجيب هذا، هاي الشغلة راح أحطها عليه. هاي أنا إنه شلون بدي أقول، أنا الدراسة، كتب ومجلات مثل ما شفتوا هيك. وهلأ انتو بتحبوا تعملوا شي تاني، مثلا بدكن تكبروا، فيكن تعملوا صفايات تعدوا وهيك. إذا حبيت المقطع يا جماعة اشتركوا بالقناة. سلام.